Donc on passe la 19e question, on a fait parmi ces mesures, laquelle... Donc on passe la 19e question, on a parmi ces mesures, laquelle est une mesure de l'angle DOA. Donc سولونا على هاد l'angle هادي DOA. وهما عطاونا ديجا إلا شفتو عطاونا DOB كتساوي 34. Et puisque هادي 34 واستعملنا القاعدة ديال ديال les angles كانوا opposés par le sommet عندهم la même mesure d'angle. Donc automatiquement حتى AOG كتساوي 34. Donc déjà هما عطاونا mesure ديال les angles. Donc كيفاش غنخدموا هاد لا question؟ Donc كاينين deux méthodes وانا je préfère واحد la méthode نقولها لكم هي la deuxième. Donc c'est plus rapide. Donc déjà حنا كنعرفوا l'angle plein فيها 360 degrés. Donc automatiquement عندي هاد les angles كاملهم المجموع ديالهم 360 degrés 360 degrés. Et puisque déjà عندي DOB كتساوي 34 automatiquement AOG كتساوي 34 parce que هاد les deux angles عندنا opposés par le sommet. Donc la mesure ديال l'angle ديالهم كتكون متساوية. أول حاجة هما سولونا على DOA. Donc باش نجاوب على هاد la question خصني نقص هاد les angles كاملهم. déjà عندي 34 et 34 هي 68. Donc automatiquement غادي ندير 360 ناقص 34 فوا جوج هي 68 كتساوي 292. دونك انا عندي المجموع ديال هاد لي دو زونغل اي او ميم طون عندي هاد لي زونغل سون اوبوزي بار لو سومي. دونك حتى هما كتبقى ليهم نفس القاعده. دونك هادي ايغال هادي. دونك غنشد 292 نقسم على جوج غتعطيني 146. هكذا غادي نكونوا لقينا لا بون ريبونس. ابخي لا دوزيام ميثود عندنا لا ميزور ديال هاد لونغل كتساوي 180. ديريكتومون عندي 34 غنشد 180 ناقص 34 غادي تعطيني 146 هي دي او ا. هكذا غنكونوا لقينا لا ريبونس. انا جو بريفير هاد لا méthode c'est plus rapide. Donc la bonne réponse c'est C. Donc on passe la question numéro 20. On a trouvé le dessin représentant le plan de coupe du volume ci-contre. Donc قالوا لنا بلي عندنا واحد لا كوب على هاد لا فوليومتري. دونك كيفاش غادي تبان لنا هاد لا كوب؟ دونك تخيلوا معايا اننا شدينا هاد الكوب اولا هاد لا فوليومتري وقطعناها. دونك اشنو كنشوفوا؟ دونك الا قطعنا هاد لا بارتي وحيدناها وجينا ودرنا لا بروجيكسيون. دونك حتى لا كوب كنديروا فيها لا بروجيكسيون اورتوغونال. دونك حيدنا هاد لا بارتي دونك خصنا نديروا لا بروجيكسيون. الا درنا لا بروجيكسيون كيفاش تجينا في نظركم؟ دونك هاد لو تري عندي خصو يجيني هكذا هاد لو تري اوسي. et voilà غنبقاو غادي نديروا لا بروجيكسيون. دونك في لا فان ملي غادي نديروا لا بروجيكسيون ونجمعوا داك لي بوين غادي يعطينا بحال هاد لا فيغور. attendez déjà j'ai préparé هاد لا 3D. voilà j'ai préparé هاد لا فوليومتري اللي عطاوكم في الكونكور هي هادي. دابا هذا اللي عندنا هنا اون اورانج هو لو بلان اللي عطاوكم هناك ديال لا كوب. دونك ريغاردي غادي نجيبو في هاد لو بلان غادي يبقى يتقطع غادي نبقاو نقادو في لا كوب. ريغاردي بونس واش عطاوكم لو بلان في هاد لا بارتي. فوالا بونس واش كان داك لو بلان هنا. دونك هنا ملي قطعنا داك لو بلان ديالنا شفتو. دونك بحال هكذا قطعوا لو بلان. دونك خلينا هاد لا بارتي وحيدنا لوطخ بارتي. دونك ملي غنجي غنشوف انا في لا كوب ديالي دونك انا كنجي كنشوف من هاد لا بارتي اللي قطعت عليها كيفاش كتبان لكم؟ ريغاردي كيفاش كتبان لكم؟ ماشي لا ميم اللي عندنا هنايا لا ريبونس دي واللي قلت لكم غتعطيكم لا ميم فيغور اللي هنا. نرجعوا شوفوا معايا شفتوها. دونك لا بون ريبونس سي دي. دونك on passe la question numéro 21. Donc cette vue aérienne représente des quartiers wesh d'immeubles de grande hauteur ou là d'une médina ancienne ou bien des villas ou bien de maisons modernes. Donc la vue aérienne les quartiers اللي عندنا فيها واش c'est un quartier الحي واش الحي فيه des villas ou là الحي ديال المدينة القديمة ou là فيه des immeubles ou là des maisons modernes. les maisons modernes marocaines كيف ما كنعرفوا هما اللي R+1 R+2 maximum. دونك شوفوا مزيان. جو سي كو غتقولوا كيفاش انا غنعرف هادشي ديجا ما فهمتش هاد ليماج ما كيبان لي حتى شي حاجه. باغ كونطخ تقدروا تشدوا هاد ليماج شنو غادي نجبدوا منها كوم كاركتيرستيك. اول حاجه كيبان لي عندنا واحد لا كوندونساسيون تري فورت. لي ميزون ملاصقين بزاف مع بعضياتهم والطريق بخيسك ما كتبانش كاينه قليله. كاين عندي كلكو رويال شفتو بحال مثلا هادي شويه كبيره. فوالا هادي عندي جوست كلكو رويال اللي ضيقين. باغ كونطخ
عندي واحد لا كوندونساسيون كبيره ديال لي ميزون. واخا هادو سو دو كاركتيرستيك اللي قدرنا نجبدوهم. باغ كونطخ نتوما ملي كتمشيو للمدينه القديمه شنو كتلقاو؟ ما كتلقاوش بلي الديور ملاصقين بزاف مع بعضياتهم، وعندنا بزاف ديال الديور والطريق كتكون ضيقه ابين باش كنقدروا نمشيو على رجلينا. دونك ما عندناش لي فيوكل كيدوزو من داك لي رويال. ولا مشيتو مثلا واحد الكارتي فيه جوست دي فيلا، واش كتلقاو داكشي تري كوندونسي؟ كتلقاو بزاف د لي فيلا وحده لاصقه حدا وحده، دونك الحيطه كاملين ملاصقين والطريق كتكون تري ادخوات. دونك ملي كنمشيو لواحد الكارتي الفيلا كنقدروا نلقاو باغ اكزومبل واحد فيلا ايزولي، دونك كتكون فيلا بوحديتها وداير بها بارتو الجرده ديالها. كاين عندنا فيلا جوملي، دونك يكون عندنا جوج ديال لي فيلا ملاصقين مع بعضهم بواحد الحيط ودايره بهم الجرده. عندنا دي فيلا اون بوند، هما فيلا حدا فيلا حدا فيلا حدا فيلا، هو ان سارتان نومبر ديال لي فيلا ملاصقين بيناتهم. دونك نتوما واش كتلقاو لي ميم كاركتيرستيك في كارتي ديال لي فيلا؟ نو. دونك كيكون عندنا الطريق واسعه كتلقاو بلي داكشي ماشي تري كوندونسي، كتلقاو داك الكارتي كبير. دونك اوتوماتيكمون سي ميمكنش تكون هي لا بون ريبونس. دو ميم لي ميزون مودرن، واش لي ميزون مودرن كنلقاوهم تري كوندونسي؟ وي جو سي غتقولوا لي كاين عندنا واحد لي ميزون ملاصقين مع بعضهم، مي جينيرالمون كنلقاو واحد 4 5 ميزون اللي ملاصقين، ماشي كنلقاو باغ اكزومبل شوفوا هنايا شحال ديال لي ميزون ما كتقدروش تعرفوا الطريق من الدار. دونك حتى دي ميمكنش تكون باغي بوغ اون غروند ايموبل. لي زيموبل كاين وحده بعضهم ملاصقين، ولكن واش الطريق كتكون تري ادخوات؟ بالعكس كيبان لنا ليموبل من الطريق. une مدينه ancienne. دونك هاد لي كاركتيرستيك اللي جبدنا من هاد لا فوتو سي لي ميم كاركتيرستيك اللي عندنا في une مدينه ancienne، مدينه قديمه كيف ما كنقولوا بالدارجه. اتوندي نقلبوا باغ اكزومبل هنايا في غابه، واخا نوريكم الفرق. باغ اكزومبل هنا في غابه، ريغاردي هذه هي لونسيان مدينه ديال غابه، شوفوا. دونك هما عطاوكم واحد لا فوتو بحال هادي، صوف كو هي نوار بلون شويه ما كيبانش لكم داكشي مزيان. سينو ريغاردي كيبان لكم دار حدا دار حدا دار حدا دار. باغ كونطخ لي رو سون تري ادخوات. ديجا هنا كيبانوا شويه لي رو، باغ كونطخ هنا شوفوا ما تقدروش تعرفوا فين هي لا رو من الدور. ريغاردي سينو الا جيت باغ اكزومبل هنايا، ريغاردي شفتو ماشي بحال لا مدينه كتبان لنا لا رو، كاينين دي زيموبل اكسيتيرا حتى هما. دونك ديجا من هنايا من واحد لا فوتو ايغان من جوجل ايرث كيبان لي هنايا لي رو، كيبان لي لي زيلو هما واحد الاراضي كنبنيو فيهم وكتكون دايره بهم 4 فواري باغ اكزومبل. سا سي ان نيلو. ريغاردي دونك هنايا بنينا درنا واحد لا كونستركسيون وعندنا هنايا دايرين بها 4 فواري. ديجا عندنا هنا دي زيموبل، واش كيبان لكم داكشي كوندونسي؟ ريغاردي regardez la différence. هنا ما كيبان والو، فريمون ما كتبانش لك فين هي لا ميزون. دونك لا بون ريبونس عندي هي بي. دونك on passe la question numéro 22. هنا combien de rectangles y a-t-il dans cette figure؟ دونك بحال هاد لا كيسيون تقدر تاخذ لكم بزاف الا كنتو كتدوخو. دونك فيت اتونسيون الناس اللي عارفين راسهم كيدوخو خليو هاد لا كيسيون هي الاخر حتى تجاوبوا لي الكيسيون اللي عرفتو لهم كاملين عاد رجعوا لها. دونك ديجا غنبدا الحساب. كيبان لي اول حاجه هنا عندي 3، هنا 3 هما 6. ابخي عندي ريكتانجل الكبير هو 7. ابخي غناخد هاد الريكتانجل هو 8. غناخد الريكتانجل اللي تحت منه هو 9. ابخي ناخد هاد الريكتانجل 10 11. عندي 12 13 14 15. عندي 16 17 voilà et 18. Donc حنا لقينا 18 rectangles. Donc la bonne réponse c'est E. Donc on passe la question numéro 23. Donc في هاد la question عندنا localiser sur la vue en plan l'angle de vue de ce bâtiment. Donc سولونا على الجهه اللي كنشوفوا منها هاد لاكسونومتري ولا هاد لا 3D. دونك اول حاجه كيبان لي عندي دي غاراج وعندي دي زيسكاليات دروج والكراج. دونك الا جيت لواحد و4 واش عندنا فيهم دي زيسكاليا و بيان دي غاراج؟ نو ديجا جيليمين 1 جيليمين 4. دونك مشات لي 1 ومشات لي دي بقات لي بي سي. دونك
بقات لي 3 وبقات لي 2. دونك اول حاجه كيبان لي عندي اون بورت او دي اسكاليي كيبانوا لي ابري عاد جي ان غاراج. الا شفت 3 كيبان لي ديريكتومون عندي غاراج. دونك الا جيت ل2 شنو كيبان لي ديريكتومون كيبان لي ان اسكاليي بوي اون بورت وهنايا غاراج. دونك بيان ايفيدامون لا بون ريبونس غتكون هي بي. دونك حنا شفنا من هاد لو بوين دو فيو. Donc on passe la question numéro 24. عندنا calcul correspond au cube déplié. Donc قالوا لنا فين هو لو كوب صحيح الا شدينا وطوينا هاد لو كوب هذا. دونك انا سكو جو كونساي ديرو في نهار الكونكور انكم سيغمون غادي يعطيوكم الورقات برويون اسيي ترسموا هاد لا فيغور فيت في ما تاخذش لكم بزاف الوقت تقطعوها جوست بيديكم. دونك غتاخذوا الكاباري ديال هاد لا فيغور وتقطعوا جوست بيديكم داكشي تري رابيد اي غادي تطويوها وغتبداو تشوفوا لا ديسبوزيسيون واش هاد لي كوب صحاح ولا لا. سينو الا كان عندكم نهار الكونكور شي حاجه لي كوم ان كوب باغ اكزومبل تقدروا تاخذوا بلانكو بون سيباراليبيباد كاينه اون غوم دونك راها سو فورم ديال كوب كاينين دي تروس كيكونوا حتى هما سو فورم ديال كوب. دونك فوالا كاين عندكم بليزيور شوا تقدروا تستعملوهم. او بيغ الا ما كانش عندكم شي حاجه نهار الكونكور دونك خذوا ورقه ورسموا فيها فيت في. فوالا دونك اون كومونس. دونك الا خدينا وفكرنا وجربتوا هاد الطريقه دابا جربوها عندكم في الدار قبل. الا جربتوا هاد الطريقه اللي قلت لكم غادي تلقاو بلي الا كان عندكم السيركل هنا وهاد لا فيغور في اليمين ديالكم جامي غيكون عندكم لو نوار الفوق. دونك غيكون عندكم في اليسار ديالكم لا فيغور اللي غتكون عندكم الفوق هي هادي. دونك غيكون سيركل هاد لا فيغور بلس هاد لي زاشور هما اللي غيجيو الفوق والنوار غادي يجي عندكم في اليسار ديالكم. باغ كونطخ الا خدينا بي خدينا دونك هاد لا فاس بلونش هادي خديناها في لا فاس ديالنا وبغينا هاد لا فيغور ديالنا تجينا في اليمين ديالنا سيغمون اكس ما غاديش تجيكم الفوق غادي تجيكم زيرو. هاد السيركل اللي غيجيكم الفوق. باغ كونطخ الا بغيتو اكس يجيكم الفوق جامي غتجيكم هاد لا فيغور في اليمين غادا تجيكم في اليسار. دونك بي حتى هي ما يمكنش تكون. دونك الا خدينا سي بغينا السيركل ديالنا يجينا فيو دو فاس وبغينا او ميم طون لي زاشور يجيو الفوق جامي لو نوار غادي يجيكم في اليمين ديالكم. دونك غادي يجيكم في اليسار ديالكم. سينو بور دي الا درتو لا فيغور باغ اكزومبل في الورقه ديالكم ولا خديتو شي حاجه كوب دابا نتوما كتفرجوا في لا فيديو وجربتو يبان لكم بلي سي بوسيبل. دونك ملي غادي تجيو ديروا اكس فيو دو فاس غادي يجيكم لو نوار الفوق اي لو بلون في اليمين ديالكم اي في اليسار ديالكم غيجيكم لي زاشور وفي اللور غادي يجيكم زيرو. دونك فوالا هذه هي لا بون ريبونس. سينو جو سي كو لا بلوبار ديالكم ملي غادي يرسم هذا الرسم غادي يطوي الورقه فيغ لو او. دونك بحال غيطوي هاد لي فيغور هادو غادي يرجعوا عندها لداخل. الا درتو هاد الطريقه غادي يعطيكم دو ديال لا ريبونس جوست غيعطيكم بي صحيحه و سي صحيحه. اول حاجه ما يمكنش ان حنايا نطويو هاد لا فيغور هادي لداخل باسكو كيف ما كتشوفوا الكوب لي فيغور ديالنا عندنا على الاكستيريور صوف كو الا كانت عندنا هاد الورقه ترانسبارونت ولا هاد لي فيغور كيف ما مرسومين عندنا هنايا في هاد الجهه مرسومين حتى الجهه اللي لتحت ما كتبانش. دونك في هاد لوكا وي سي بوسيبل. دونك الا درنا هكذاك غادي يبان لنا لا بون ريبونس هي بي اي سي. الا طوينا فيغ لو او يعني هنا هاد لي فيغور هادو اللي كيبانوا لنا دابا يكونوا عندنا لداخل غتكون عندنا لا بون ريبونس هي بي اي سي. دونك اوتوماتيكمون ما يمكنش لنا نطويو هادي لداخل باسكو عطاتنا دو ريبونس لي جوست في الكونكور ديال 2018 قالوا لنا chaque question doit avoir une seule réponse juste. دونك ما يمكنش يكون عندنا دو ريبونس ولا 3 il faut juste une seule réponse. خصنا نطويو vers l'extérieur يعني خصنا نهبطوا هاد لي فيغور هادو لتحت بحال مثلا هادي نطويوها لتحت. تقدروا تجربوا بالورقه ديالكم. دونك دابا نتوما في الدار جربوا بالورقه وطويو لتحت وشوفوا الا طويتو هادو الفوق يعني هنايا في الانتيريور غادي يعطيكم لا بون ريبونس بي اس سي وما خاصش يكونوا عندنا دو ريبونس. باغ كونطخ الا طويتو لتحت يعني فيغ ليكستيريور غادي يعطيكم لا بون ريبونس هي دي. دونك سي لوجيك بارابور الكونكور اللي قالوا لينا. دونك اون باس لا كيسيون نيميرو 25. عندنا كال ايماج اوبتيانتون ا ترافير لو ميروار. دونك قالوا لينا الا خدينا هاد ليكريتور هادي وحطيناها قدام المرايه شنو غادي يبان لنا. vous pouvez s'amuser محدكم في الدار وتمشيو تاخذوا واحد الورقه وتكتبوا فيها هادشي وحطوه قدام الميروار وغتلقاو لا بون ريبونس ديريكتومون هي 4. سينو سي تري فاسيل حتى بعينكم تقدروا تعرفوها. دونك 7 الا درنا الميروار ديالها يعني العكس ديالها اوتوماتيكمون غادي تعطيني هنايا 7. بي الا درت الميروار ديالها غادي تعطينا هي دي. 6 مقلوبه الا قلبتها غتعطيني 6. اس حتى هي غتعطيني اس مقلوبه. دونك لا بون ريبونس سي دي هي 4. كوم سا غادي نكونوا سالينا الكونكور ديالنا ديال 2018
Après, je sais pas واش غادي نبدا directement في 2019 ولا 2015. غادي نحاول ندير sondage ونشوف لا plupart ديالكم شنو بغا. دونك الا كان الاغلبيه بغاو 2015 غادي نبدا ب 2015. سينو لا ميم شوز الا كانوا الاغلبيه باغيين 2019 هي اللي غادا نصحح. دونك فوالا سالينا الكونكور ديال 2018. Bon courage à tout le monde.